ازازتين ومفيش فلوس. ايه ده يا اسامه؟ عايز ايه يا محمد؟ حرام عليك يا اسامه، ده طفله. يعني ايه بدل طفله ما يعني؟ تكبر بخاطرها يا اسامه تاخد منها الميه. يا عم ما قاعده بتبيع في الشارع، وبعدين ده بتبيع الازازه ب 5 جنيه والازازه ب 3 جنيه، عايزه تنصب عليا. يا عم دي طفله بتسترزق يا اسامه. انت عايز ايه يعني حرام دلوقتي عليك يا يعني محمد؟ يا اسامه. انت عايز ايه لا يعني؟ يا اسامه حرام، حرام وربنا. يا عم ما انت يرضاش هتقعد تقول لي بالظلم، ده حرام طفلة يا حرام، انت أسامة. عايز ايه؟ طفله يا حبيبي. يو هتفضل ماسك بعد لي اذنك يا طفل؟ اسامه. سيب يا عم لا الازايز. بعد اذنك يا اسامه، حرام عليك يا اسامه. ماشي يا عم محمد، ما نشوف اخرة الطيابه بتاعتك دي. معلش يا حبيبتي ما تزعليش. شكرا يا عم، ربنا يكبر بخاطرك يا رب. يا رب يا رب. مبسوط يا سيدي؟ ايوه يا بابا. شايف البنت دي يا صلاح؟ اه. شكلها جعانه. بقول لك ايه؟ احنا هنعمل خطه واللي هقول لك عليه تعمله بالحرف الواحد.